شوفوا les messages كاع راهم هكا. شوفوا ولا غير راني حابة نديرو وشحال هو يدور في راسي، mais راني حابة نديرو كيما فرضنا عليه ربي سبحانه. مانيش حابة نديرو هذا حجاب لو à la mode، ما باليش انايا le corps كامل مفصل، الرجلين مفصلين، اليدين يبانو، الفخاد يبانو، الرقبة تبان. انا هذا مانيش حابة ندير، راني حابة ندير حجاب اللي فرضوا علينا ربي سبحانه. mais يعني خايفة ما نكونش قدو ونغلط ونزيد نتحاسب عليه. mais ان شاء الله باذن الله، parce que même انا خدمتي شغل هي اللي بعدتني شوية على الحجاب. mais ان شاء الله راني حابة نديرو، ودعوا لي ان شاء الله نقتنع ونديرو، parce que vraiment راني حابة نديرو. En plus هو فرض علينا لازم نديروه، mais مانيش حابة نديرو حجاب معوج، راني حابة ندير حجاب اللي فرضوا علينا ربي. وان شاء الله ربي يثبتني ويثبتكم نتوما تاني اللي ماشي دايرينه. Bon، انا ماني نكلاشي في حتى وحده راهي دايرة حجاب خمار ماشي حجاب، mais انا نهضر لكم انا وعلاه مازال ما درتوش، ونهضر لكم على رايي الشخصي. ما نحاسب انا حتى واحد، ربي سال كل واحد، كل واحد يتحاسب في قبره. Mais الحجاب هذا اللي راني نشوف انا برا دايرينه ماهوش حجاب، هذاك خمار يعيطولو. فرق ما بين خمار وحجاب، ماشي واحد يلبس المزير le corps تاعو كاع يبان والفوق يدير خمار ورقبته كامل عريانه، وما تجي تقولك انا متحجبه انا منا. سمحوا لي، mais هذا ماهوش حجاب، وما كان تقنعوا روحكم بلي راكم دايرين حجاب. وان شاء.